بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف خلق الله أجمعين. أما بعد، لا يزال الكلام متصلا عن الأمور الخارجة عن الطبيعة، فيقول المؤلف: الثاني من الأمور الخارجة عن الطبيعة وهي الأسباب. لما فرغ المؤلف من ذكر أنواع الأمراض شرع في الكلام على أسبابها الفاعلة في البدن، وذلك لأن لكل مرض سبب، وهذه الأسباب يذكر المؤلف منها أنها تنقسم إلى قسمين: أسباب خارجة عن البدن وأسباب داخل البدن. فيقول المؤلف: وتقسم الأسباب نحو البادية وهي على سطح الجسوم عادية، أي أن الأطباء قسموا هذه الأسباب الفاعلة للأمراض في بدن الإنسان إلى قسمين: أسباب من خارج البدن، وهذا هو المشار إليه بقوله نحو البادية، وهي من البدو الذي هو الظهور، وذلك لأنها ظاهرة من خارج البدن، أي أنها تكون من خارج البدن. قال: وهي على سطح الجسوم، أي أنها تكون على سطح الجسوم، جمع جسم أي على سطح البدن، ولا تكون من داخله، لأنها كانت من الداخل كانت الأمراض التي تكون من داخل البدن، وهي التي تسمى بالواصلة، كما سيذكر المؤلف الآن. قال: وهي على سطح الجسوم عادية. قوله عادية صفة للمرض، أي أنها تعدو على الجسد من الخارج فتؤذيه أو تضره أو تكون سببا في مرضه. ومثل لهذه الأسباب التي تكون من خارج البدن بقوله كالنار أو كالثلج أو كالضربة أو انصداع يعتري من وثبة، يعني أن من الأمثلة التي من الأسباب الفاعلة للأمراض من خارج البدن النار. قوله كالنار أي كالنار التي تسخن من الخارج فتؤثر على سطح الجسد من خارجه، أو كالثلج الذي يبرد من خارج البدن فيؤثر على الجسد، وكذلك الضربة على الجسم، فهذه أسباب تؤدي إلى المرض وهي من خارج البدن. كذلك ما أشار إليه بقوله أو انصداع، والانصداع هو التمزق الذي يعتري الجسد بسبب الوثبة وهي القفزة، فيقفز الإنسان ويتمزق وتر أو عرق. فهذه الأسباب كلها يسميها الأطباء أسباب من خارج الجسد، وهي الأسباب التي يمكن أن يسميها يعني البادية، مثل ما قال المؤلف: وتقسم الأسباب نحو البادية. ثم قال: وبين أسباب تسمى واصلة وهي لهذه الضروب فاصلة، يعني أن من الأسباب الفاعلة للأمراض الأسباب التي تكون من داخل البدن، وهي عكس الأسباب التي تكون من خارجه وهي البادية. وأشار إليه بقوله وبين أسباب تسمى، يعني أنها تنقسم إلى الأسباب البادية، وبين أسباب أيضا تسمى واصلة، والواصلة بمعنى القريبة، سميت واصلة وذلك لقربها من البدن، لأن ما كان داخل البدن فهو أقرب إليه من خارجه. قال: وهي لهذه الضروب فاصلة، يعني أن هذه الأسباب لهذه الأنواع من الأمراض فاصلة، أنها تفصل أنواع الأمراض بعضها ببعض أكثر من فصل الأسباب التي تكون من خارج البدن بعضها ببعض. مثل المؤلف لهذه الأسباب الواصلة بقوله مثل العفونة التي ما دامت فإن حمى العفن استدامت، يعني أن من الأمراض التي تسمى بالواصلة القريبة العفونة، والعفونة سبقا قلنا أنها تسبب الحرارة الغريبة كما سبق. وسبب العفونة من حيث الجملة عند الأطباء هو الانسداد، يعني إذا انسد العضو أدى ذلك إلى امتلائه، وإذا امتلأ أدى ذلك إلى العفونة، وهو المراد بقوله التي ما دامت، لأنها إذا دامت وطالت أدت إلى العفونة، ولذلك يقول فإن حمى العفن استدامت، يعني أنها إذا استدامت في العضو وامتلأ العضو بها بسبب الانسداد فإن ذلك يؤدي إلى العفونة، والعفونة تؤدي إلى الحرارة. إذا قال فإن حمى، وحمى العفن يعني بمعنى أن الحمى التي تكون سببها العفن. ثم قال: وبين أسباب تسمى سابقة لكل جسم ممتل مطابقة، يعني أن من الأسباب الفاعلة للمرض والتي تكون من داخل البدن الأسباب التي تسمى سابقة، والسابقة بمعنى البعيدة، وهي التي تكون ضد القريبة الواصلة. والحقيقة أن هذه التقسيمات يعني تقسيمات من المؤلف نفسه، وذلك لأنه قسم يعني هذه الأمراض إلى بادية وواصلة وسابقة، وهي التقسيمات يعني شرع فيها ذكرها المؤلف على سبيل التأصيل. والأسباب السابقة
مثل لها المؤلف بين أسباب تسمى سابقة وهي البعيدة وهي عكس القريبة. قال لكل جسم من الجسوم ممتل، بمعنى أن من أمثلة أسباب الفاعل المرض الامتلاء، والامتلاء أيضا سببه الانسداد كما سبق أن بينا، والانسداد يسبب العفونة، والعفونة تسبب الحرارة الموصوفة عند الأطباء بالحرارة الغريبة. وقال لكل جسم ممتلئ. وقوله مطابقة أي مطابقة للمرض، وهو ما يسمى عند الأطباء بقبول المحل للمرض، وذلك لأن من شرط وقوع المرض هو أن يقبل المحل، وهو ما يسمى بقبول المحل، فإن لم يقبل فإنه لا يمكن أو لا يصلح أن يسمى ذلك سببا للمرض. وهذا هو المراد بقوله وبين أسباب تسمى سابقة لكل جسم ممتل مطابقة.